بصوا بقى، كنت عايزه اصور هنا. تعالوا. كنت عايزه هنا ترابيزه هنا ويبقى الفيو ده اللي هو المراكب. يعني انا كان نفسي الصراحه افطر هنا كده. كان الشط ده كان كله بيبقى ترابيزات، بس النهارده على الحظ قافلينه وموقفين عساكر. وده الفيو بقى. بصوا شايفين، هعمل لكم زوم. شايفين المنظر تحفه تحفه تحفه. بس قدر الله ما شاء وما شاء فعل. والمكان اللي قعدنا فيه مش وحش برضو، بس هنا اجمد بكتير. هنا بقى بحري، العساكر واقفين اهو، بس خلص مبقاش ممنوع. هو ممنوع الاكل بس والترابيزات، انما يعني عادي في ناس واقفه على الشاطئ عادي على الكورنيش. بصوا بقى شايفين تحفه تحفه تحفه. لو لقيت لكم صوره كده ليها على النت على المراكب منظر من فوق، هحاول اطلع انا هنا اهو كده. اوبا، اجيب لكم من فوق. وشايفين القلعه اهي، قلعه قايتباي. صراحه المنظر فظيع اهو. ادي المنظر العام كله، وادي الشاطئ اهو. اسكندريه، شايفين اسكندريه فاضيه عشان احنا بعد الفطار على طول. فراغ فراغ، يعني مفيش الا احنا وكم نفر في الشارع. عمار يا اسكندريه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أهلا بيكم فيديو جديد. والفطار على البحر في رمضان مزاج عند الاسكندرانية. فطرنا على البحر النهاردة. كنت عايزة أعمل لهم فطار في البيت وناخده معانا، بس الولاد صمموا يفطروا شاورما من عند أبو يونس. خدنا الشاورما، محمد كان شايلها حط عليها العصاير بطاطها بالشكل ده، بس اتاكلت عشان طبعا صايمين وتعبانين وكده. المهم تغيير الجو. اخدنا معانا التمر عشان رمضان، عشان السنة، وخدنا عصير فراولة باللبن. محمد بيحييكم. وازازة بيتي دي، لبن بيتي دي، ده صوبيا، بس انا كسلت احطها في ازازة تانية يعني. قلنا عشان نشربها ونرميها وكده. وده بقى منظر الغروب، قلت اصوره لكم واحنا في انتظار اذان المغرب ومدفع الافطار في رمضان. احنا فين؟ احنا في بحري قدام الشيخ وفيق. ده المكان المقفول ده اللي احنا فطرنا فيه. طبعا مش نازلين عشان نفطر في المكان ده، احنا نازلين علشان نفطر في المكان اللي وريته لكم اول الفيديو، اللي هو الفيو بقى، المراكب بقى، وفي الخلفيه قلعه قايتباي. انما ما كناش عارفين ان اليوم ده شم النسيم، ما كانش في دماغنا اصلا ناسين، وان البحور كلها متقفله وممنوع القعاد عليها. ده المكان الوحيد اللي لقيناه متاح، فقدر الله ما شاء فعل. يعني المكان ده، دي الكنافة دي بالقشطة من عند أبو يونس. ده التمر عشان السنة. دي هريسة اوفر كده. الكنافة عند أبو يونس عليها هدية هريسة، فدي هدية على الكنافة. اليوم ما مشيش زي ما أنا كنت مظبطة أو مخططة، إنما تغيير جو. اتبسطنا برضو إلى حد ما، الحمد لله. كان نفسي برضو نبقى صف اول كده قدام البحر، بس ما منفعش، بقينا صف تاني. هنا بقى الاذان اذن وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. وبوريكم بقى وانا بشرب العصير مع الفيو بتاع البحر. العصير ده اللي يحب يعرف عاملاه ازاي هقوله لكم سريعا كده. دي فراولة قطعتها مكعبات صغيرة، وحطيت عليها سكر على النار تغلي كده غلوتين، وبعد كده طفيت عليها. دي بعد ما طفيت عليها خلاص اسيبها تبرد، وبعد كده احطها في ازازة وعليها اللبن، وخلاص تترج وتشربي على طول. حلوة جدا وفكرة جديدة يعني، تغيير عن الفراولة لما نضربها في الخلاط كده، تغيير برضه. كده احنا فطرنا وحلينا وطلعنا بقى ايه على البحر برضو كده، اصور الولاد كام صورة ونتمشى. المركب المقلوبة دي صورتهم عليها كام صورة حلوة قوي. بس خلاص. وحمزة بقى يجري يمين وشمال بقى، وظبطنا الصراحة. فبعد كده ده المكان اللي احنا اكلنا فيه المتقفل ده، هو ده الوحيد اللي كان متاح عشان متقفل وكده. وطبعا كان بين كل ترابيزة وترابيزة مسافة وكده. طبعا احنا مسحنا الترابيزة بقى بالكحول، وخدت مفرش معايا حطيته برضو، يعني خدنا كل اجراءاتنا ووايبس وكحول وكل حاجة. بس خلاص. الولاد قعدوا يجروا شوية كده وطلعوا طاقة شوية على الرملة. الصراحة الفيو لا يختلف كثيرا، يعني هو الفيو بتاع بحر الدخيلة اللي جنبي. فانا لو اعرف ان انا هاجي اقعد في المكان ده، انا كنت فطرت في بحر الدخيلة. بس انا جاية علشان المكان اللي وريته لكم في الاول خالص.
دي صورة من الصور اللي انا صورتها للولاد بقى، طلعت الفوتوغرافر اللي جوايا وكده عشان تعرفوا ان انا بروفيشنال يعني مش اي كلام. وخلاص كده شايفين بقى الكلب، والكلب ده هو ومراته واخد مراته بيمشيها على البحر ازاي، شايفين قمة الرومانسية يعني. هما مالهمش نفس يعني يتفسحوا ولا ايه؟ يعني ما شاء الله البحر ملكهم ولا حد جنبهم ولا اي حاجة. وده منظر البحر في العموم. وخلاص بقى كده حمزة ظبطنا بقى يجري يمين وشمال، واحنا يعني الصراحة جبنا جاز من حمزة، فقلنا يلا مراويح، مش مراويح قوي، احنا كده طالعين من المكان هنروح ابو العباس وجليم باي ونعمل الجولة. واللي ما شافش الفيديو بتاع ابو العباس وجليم باي اللي هو رمضان في مصر حاجة تانية، هحطه لكم ان شاء الله، هحطه لكم على الاي هنا على الشمال هتشوفوه فوق، او في صندوق الوصف او في التعليقات باذن الله تلاقوه، ان شاء الله يعجبكم. واتمنى الفيديو ده يكون عجبكم باذن الله. تنسوش بقى لايكات كتير وشير وسبسكرايب وتفعيل رمز الجرس الكل عشان يوصلكم كل جديد.